أي تفرق بين أهل الحق وأهل الباطل. فكما قلت لك الحق ليس إلا واحد، ليس هناك حقين في قول واحد كما قال مالك رحمه الله. والحق هو ما جاءك فيه نص صحيح صريح. قلت لك واحفظ، إن صح الأصل لديك أي الدليل من الكتاب والأثر بطل معه كل قول من قياس أو نظر. فإن أول من قاس مع الأصل الصحيح إبليس، فإن الله عز وجل يعلم بمن خلق وممن خلق خلقه، فقال اسجد قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. فقاس بقوله ونظره مع أصل ثابت ألا وهو أمر الله عز وجل. وإن العجب أن الرجل يلقى عليه القول من قول رسول الله صلى الله عليه وسلم فيقول قال فلان. أضرب لك مثلا عليه غالب عوام المسلمين في كل الأمصار. مثلا عليه غالب أي العمل به في غالب كل أمصار أهل الإسلام. إذا انقضى رمضان أو قبل انقضائه بيوم أو يومين أخرجوا زكاة الفطر طيبة حينما تقرر 10 جنيهات أكثر أو أقل. فقول من هذا خالف جمهور أهل العلم أبا حنيفة رحمه الله، تجوز زكاة الفطر طيبة. أقول وعليه العمل في عامة أمصار الإسلام، غالب الناس يخرج الطيبة. أقول لك جمهور أهل العلم على خلافه، حتى قال أحمد في مسألة أبي داود ما تقول في من يجوز الفطر قيمة؟ فإن عمر بن عبد العزيز رضي الله عنه يقول بها، وهذا قول أبي حنيفة أيضا. قال أقول لكم قال رسول الله وتقولون قال فلان وفلان، أخشى ألا تجزئ، أخشى ألا تجزئ. فهنا تنازع أهل العلم مع اعتبار قول أبي حنيفة أنه جوز لك الفطر مالا، وتنازع معه جمهور أهل العلم. فتقول اختلافهم رحمة، وبأي القولين أعمل؟ أقول لك فرض رسول الله صلى الله عليه وسلم زكاة الفطر من رمضان صاعا من تمر أو طعام. فذهب فقه شيخ الإسلام ابن تيمية إلى قوله من قوت أهل البلد. فإن اختلف أهل العلم لديك بأيهم تعمل؟ إن تنازعوا فامتثل لأمر الله عز وجل، فرد القول إلى الله والرسول، ولا تقول قال أبو حنيفة وسأعمل به. أضرب لك مثلا، هل يجوز لأحدكم لابنته أن تتزوج بغير إذنه؟ لا يرضى أحد ذلك. فما ظنك لو رجعت تلك البنت ابنة الثانوية مثلا أو الجامعة من المدرسة أو الجامعة وبيدها رجل، فإن سألت من هذا قالت هذا زوجي، ماذا أنت فاعل؟ أقول لك لا تعجل عليها، فإن أبا حنيفة جوز للمرأة أن تزوج نفسها بغير إذن وليها. فتقول هذا قول يعمل به
الأصل من الكتاب والأثر ترك معه كل عمل بقياس أو نظر مهما كان قائله. فإن عمر رضي الله عنه وهو من هو الذي قال الله في شأنه كما قال النبي صلى الله عليه وسلم في أمره: ومن يشاقق الرسول ويتبع غير سبيل المؤمنين إلا ليكن المؤمنون هم أبا بكر وعمر وعثمان وعلي الخلفاء الأربعة الذي أمرت بالتمسك بسنتهم. فكان عمر يمنع أن يقرن الحاج العمرة والحج معا. فكان ابن عمر وابن عباس رضي الله عنهما يجوزون للمعتمر أن ينويهما معا، وهي سنة النبي صلى الله عليه وسلم في القرآن. فكانوا يقولون إن عمر يمنع ذلك، فقال: خشيت أن تسقط عليكم حجارة من السماء نقول لكم قال رسول الله وتقولون قال عمر. وهو من هو لا قول لأحد مهما كان قائله، ولا أعلم في هذا خلافا بين أهل العلم. لا قول لأحد مهما كان قائله مع قول رسول الله صلى الله عليه وسلم. وأجمع علماء الأمة على هذا، فكلهم يقول إن صح الحديث فهو مذهبي، وكلهم يقول الكل يؤخذ منه ويرد عليه إلا رسول الله صلى الله عليه وسلم. فإن صح لديك الأصل من الكتاب والأثر ترك معه كل قول من قياس أو نظر. دليل ذلك قول الله عز وجل: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أضرب لك مثلا أو مثلين يتضح لك بهما المقام عند قول الناظم: الأصل هو التمسك بما كان عليه أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم وذوي الهوى وأصحابهم وأهل البدع وأهوائهم، فإنه لا قول لأحد مع قول رسول الله صلى الله عليه وسلم. ذكر البخاري في صحيحه من حديث ابن عباس، والحديث عند أحمد وابن ماجه وأهل السنن، قال: كان مغيث عبد بني فلان زوجا لبريرة كأني أنظر إليه يسير خلفها في السكك، أي في طرق المدينة، وقد اعتقت بريرة ومغيث كانا عبدين وكل منهم زوج للآخر، فاعتقت بريرة. والمعلوم أن المرأة إذا اعتقت انتسخ نكاحها، لا حاجة في طلاقه، وإنما ينتسخ النكاح جبريا. فلما اعتقت أبت أن تكون تحت مغيث وهو يحبها، فكان ابن عباس يقول: كأني أنظر إليه يسير خلفها بالسكك يقول: ناشدتك الله يا بريرة هلا أبقيت عليه، ولكأني أنظر إليه يبكي حتى بلت دموعه لحيته. فرآه النبي صلى الله عليه وسلم فأشفق له، فقال للعباس: يا عباس، أتعجب من حب مغيث لبريرة ومن بغض بريرة مغيثا؟
ففي بعض الروايات جاء مغيث إلى النبي صلى الله عليه وسلم يستشفع له: يا رسول الله، سل بهيرة أن تقضي عليه. فدعاها النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ألا تراجعين؟ وذكرها صلى الله عليه وسلم بما كان، فإنه كان له منها الولد. فقالت وهو محل الشاهد: أتأمرني يا رسول الله؟ قال: لا، إنما أنا شافع. قالت: لا حاجة لي فيه، ولو أعطاني كذا وكذا. الشاهد: أتأمرني؟ فدل ذلك على مدى كراهية المرأة له، وأقرها النبي صلى الله عليه وسلم على ذلك، ولكن مع مدى بغضها. تخيل الرجل يسير خلفها في السكة يبكي حتى بلت دموعه لحيته، وهو يقول: ما شئت الله، تذكري ما كان من بيننا، تذكري ولد، هلا أدخلت علي وكل الصحابة ينظرون إليه. قلبه انتقى، وهي مع ذلك لم تحل له، وذلك ربما لما كان بينهما. ما إن أعتقت حتى أبت أن تبقى تحته، فزاد على ذلك أن تشفع له النبي صلى الله عليه وسلم فأبت. إلا أتأمرني؟ فإن أمرها النبي صلى الله عليه وسلم ماذا كان حالها عندئذ؟ تمتثل. طاعة الله وطاعة رسوله خير لك، كما في حديث فاطمة بنت قيس الذي أخرجه مسلم في صحيحه، وذكر قصتها البخاري غير مسندة للحديث، أن في قصة فاطمة وكانت تحت رجل من بني مخزوم تطلقها البتة أي ثلاثة، ثم قال لها رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا حللت فآذنيني، أي إذا انقضت العدة فلا تعجلي بنفسك، أي لا تزوجي نفسك، وأتي إلي. ثم أمرها أن تعتد في بيت عبد الله بن أم مكتوم. فلما حلت انقضت عدتها جاءت إلى النبي صلى الله عليه وسلم كما أمر وكالمستشيرة، فقالت: يا رسول الله، خطبني أبا جهل وخطبني معاوية، أبا جهل بن حذيفة ومعاوية بن أبي سفيان. فقال صلى الله عليه وسلم: أما أبا جهل فضراب للنساء، وفي لفظ: لا يضع عصاه عن عاتقه، رجل شديد القسوة على المرأة. وأما معاوية رضي الله عنه وعن أصحاب رسول الله أجمعين فإنه عيال، وفي لفظ: فإنه صعلوك